اعتمادا على الأمثلة التي طرحت في العرض الأخير، دعونا نرى إذا كان بإمكاننا الحصول على قواعد من أجل إيجاد الأعداد ذات القيمة المحددة أو عدد المنازل المحددة الموجودة في العدد أو القياس. إذن أول شيء واضح هي أنها الأعداد غير الصفرية، أو يمكن أن تكون صفر إذا كانت داخل العدد نفسه. وفي الحقيقة فإن 7 و5 تعتبر أعدادا ذات قيمة محددة بالإضافة إلى الأصفار التي بينهما. إذا دعونا نكتب هذا هنا: أي عدد غير الصفر والأصفار التي بين الأعداد. إذا الأصفار التي بين الأعداد ستكون أعداد ذات قيمة محددة. هذا مباشر. الآن الأصفار التي لا تقع بين الأعداد غير الصفرية ستكون مزعجة قليلا، لذا دعونا نتأكد من أننا نستطيع إبعاد بعضا منها. يمكننا دائما أن نحذف عندما تفكر في الأعداد ذات القيمة المحددة الأصفار الأمامية. وعندما أقول أصفار أمامية فأنا أعني تلك الأصفار التي تأتي قبل العدد غير الصفري مباشرة. إذن هذه الأصفار الأمامية ها هي. لا يوجد أصفار أمامية هنا، لا يوجد أصفار في هذا ولا هذا ولا ذاك، لكن في أي حال الأصفار الأمامية غير مهمة. إذن غير مهمة، سأكتب هذا هنا: الأصفار الأمامية غير مهمة. والسؤال الأخير أعني أنه لدينا منازل غير صفرية فقط، وأصفار بين هذه المنازل يمكن أن يكون لدينا بعض من الأصفار الأمامية والتي كما قلت غير مهمة. لذا الشيء الوحيد الذي بقي علينا تحديده هو ماذا سنفعل بهذه الأصفار. الصفر القابع وراء آخر منزلة غير صفرية، أو الذي على يمين آخر منزلة غير صفرية. إذن هذه الأصفار الأمامية هنا لدينا صفرين أماميان هنا وثلاثة أصفار أمامية هنا. لذا دعوني أفعل إذن أصفارا أمامية. ماذا سنفعل بهم؟ أبسط طريقة يمكن أن نفكر بها إذا كانت لدينا فاصلة عشرية. إذا كان يوجد فاصلة عشرية في أي مكان في العدد فعلينا أن نقوم بعدهم، أي إذا كان يوجد فاصلة عشرية نقوم بعدهم واعتبارهم منازل ذات قيمة محددة. نعتبرهم منازل ذات قيمة محددة. وإذا لم يكن لدينا فاصلة عشرية بالتالي سيكون هناك بعضا من الغموض، فلن تكون متأكدا في هذه الحالة. إذن هنا في هذا العدد لدينا فاصلة عشرية. إذن نقوم بعد الأصفار الأمامية، وهذا الأسلوب يضفي دقة في الحساب. لدينا فاصلة عشرية هنا، إذن نقوم بعد الأصفار الأمامية. لا يوجد أصفار أمامية هنا، وهنا سأضع فاصلة عشرية لاحقا. سنقوم بالعد هنا، فإذا كان لدينا فاصلة عشرية سنقوم بحساب الخمسة جميعها. وإذا لم تكن لدينا فاصلة عشرية، أي إذا كان لدينا 37,000 فقط، فإن هذا يعتبر غامضا. وإذا لم تعطى أي معلومات فإنك ستفترض أن العدد مقرب لأقرب 1000، أي أن وحدة القياس هذه ليست القيمة الفعلية بل تم تقريبها إلى 37,000. فإذا لم توجد فاصلة عشرية دعوني أكتب بهذه الطريقة: هذا غامض، ما يعني أننا غير متأكدين مما يعني بالضبط، أي أنه غير واضح. وربما من الأفضل لك أن لا تقوم بعد الأصفار الأمامية، إذن لا تقوم بعد الأصفار الأمامية. فإذا أردت أن تقيس شيء ما بشكل دقيق بالتالي عليك أن تضع فاصلة عشرية في نهاية العدد هكذا، ويوجد عبارة محددة لذلك. لنفترض أنك قمت بقياس، دعوني أقوم بحل عدد مختلف. لنفترض أنه 56,000، والعبارة المحددة هنا أن 6 بلا شك هي آخر منزلة ذات قيمة.
وفي بعض الأحيان سترى خطا موضوعا فوق 6، ويمكن أن يكون هذا الشيء مفيدا لأنه ربما ستكون آخر منزلة ذات قيمة عبارة عن هذا الصفر، وربما أنك ستستطيع بدقة حتى 100، وبالتالي ستكتب شيئا كهذا 56,000، لكن بعد ذلك ستضع خطا فوق ذلك الصفر أو خطا تحت ذلك الصفر وتقول أنه آخر منزلة ذات قيمة. وإذا رأيت شيئا كهذا فستقول أنه يوجد 3 منازل ذات قيمة. هذا غير مستعمل كثيرا، لكن الطريقة الأفضل حتى توضح أنك قمت بعد حتى 3 منازل ذات قيمة هي أن تكتب بالصيغة العلمية، ويوجد عرض كامل حول هذا الموضوع، لكن حتى تكتب هذا بالصيغة العلمية فيمكن أن تكتبه هكذا: 5.60 ضرب 10 للقوة 4. أليس كذلك؟ لأنه إذا ضربت هذا ب10 للقوة 4 فستحرك الفاصلة العشرية 4 منازل وتحصل على 56,000. إذا 5.60 ضرب 10 للقوة 4. وإذا كان هذا يربككم فأنصحكم أن تشاهدوا عرض الصيغة العلمية، وأتمنى أنه سيوضح الأمور أكثر. لكن عندما تكتب عددا ما بالصيغة العلمية ستكون إشارتك أكثر دقة، وستعرف عدد المنازل ذات القيمة التي تتعامل معها، وبدلا من القيام بهذه الصيغة والتي تعتبر قديمة نوعا ما حيث لم أعد أراها تستخدم كثيرا مع هذه الخطوط الموجودة تحت أو فوق المنزلة الأعلى أهمية، بدلا من تمثيله بفاصلة عشرية باستخدام الصيغة العلمية. ومن الواضح أن لدينا 3 منازل ذات قيمة. أتمنى أن هذا سيساعدكم، وفي العروض القادمة سأوضح سبب أهمية المنازل ذات القيمة المحددة بشكل خاص عندما تقوم بعمليات حسابية على عدة قياسات.